إحسان إلى يوم الدين وبعد. أيها الأحبة الكرام، نعيش معا في رحاب سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، نتعلم من أقواله ونقتدي بأفعاله ونترسم خطاه، ونحاول أن نكون على مثل صفاته صلى الله عليه وسلم. حديثنا اليوم يمثل فيه النبي صلى الله عليه وسلم صفات 4 من صفاته صلى الله عليه وسلم حينما يتحدث إلينا ويقول لنا: إن الله لم يبعثني معنتا ولا متعنتا، وإنما بعثني معلما وميسرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم هذا الحديث في موقف تخيير نسائه صلى الله عليه وسلم حينما سألنه الزيادة في النفقة، فالنبي صلى الله عليه وسلم هجرهن شهرا حتى ظن الصحابة رضي الله عنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم طلق نساءه، فجاء أبو بكر الصديق إلى عائشة رضي الله عنها، وجاء عمر بن الخطاب إلى حفصة رضي الله عنهم أجمعين. فلما دخل عمر رضي الله عنه على رسول الله صلى الله عليه وسلم وجده ساكتا واجما، فقال: لأضحكن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال عمر: يا رسول الله، لو رأيتني وابنة فلان تسألني النفقة فقمت إليها فوجأت عنقها، أي ضربتها ضربا خفيفا في عنقها. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم وأشار إلى نسائه من حوله وقال: هن حولي يسألنني النفقة. فقام عمر إلى حفصة وقام أبو بكر إلى عائشة وقال لهن: تسألن رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ليس عنده؟ فقلنا: والله ما نسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ليس عنده. وأنزل الله سبحانه وتعالى آية التخيير: يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا، وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. فبدأ بالسيدة عائشة وقال لها: إني سأعرض عليك أمرا فلا تعجلي حتى تستأمري أبويك. فقالت: وما هو يا رسول الله؟ فقال لها هذه الآية، فقالت: يا رسول الله، أفيك أستأمر أبوي؟ بل أختار الله ورسوله والدار الآخرة. وقالت له: لا تخبر أحدا من نسائك بالذي قلت. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله لم يبعثني معنتا ولا متعنتا، وإنما بعثني معلما وميسرا. قال هذا الكلام للسيدة عائشة لكي يوضح لنا أن الإنسان إذا أراد أن يخير فعليه أن يعطي الفرصة كاملة ولا يلزم غيره بما يشق عليه. فالمعنت هو الذي يلزم غيره بأمور يشق عليه فعلها ويقع في حرج، فما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليفعل هذا، وإنما كان النبي صلى الله عليه وسلم حينما يسأل أحدا سؤالا فكأنما يلقنه حجته. فنبينا صلى الله عليه وسلم لم يكن معنتا في هذا المعنى، وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم أيضا لم يكن متعنتا، والمتعنت هو الذي يريد أن ينتظر الزلات من الآخرين ويؤاخذهم بهذه الزلات. فبهذا المعنى لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم متعنتا، وإنما كان معلما وميسرا. كيف يكون رسول الله صلى الله عليه وسلم معنتا وهو الذي يعز عليه العنت من أمته؟ والله سبحانه وتعالى حينما وصفه قال في حقه: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
هكذا كانت صفات رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلم يكن معنتا يأمر الناس بما لا يستطيعون فعله، وكذلك لم يكن معنتا ينتظر الزلات من الآخرين. لقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يأخذ بالعذر من الناس ويعذر. ولنا في قصة حاطب ابن أبي بلتعة حينما كتب كتابا لقريش يعلمهم بمجيء رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهذه تعتبر جريمة كبرى وخيانة، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم حينما أعلمه الله بأمر هذا الكتاب بعث أصحابه فوجدوا الكتاب وجاءوا بحاطب، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ما حملك على هذا؟ قال: يا رسول الله لا تعجل علي، إني كنت من قريش ولم أكن من أنفسهم، كنت حليفا لهم ولي عندهم قرابة، فأحببت أن أتخذ عندهم يدا يحفظون بها قرابتي. فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم: لقد صدق. فقال عمر بن الخطاب: يا رسول الله دعني أضرب عنق هذا المنافق. فالنبي صلى الله عليه وسلم التمس العذر لحاطب بن أبي بلتعة وقال: يا عمر لعل الله اطلع على أهل بدر فقال: اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم، لأن حاطب بن أبي بلتعة كان من أهل بدر. هكذا اتخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم والتمس العذر لهذا الصحابي. إذن رسول الله صلى الله عليه وسلم لو كان متعنتا لأخذه بهذا الذنب، ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يكن متعنتا، وإنما كان صلى الله عليه وسلم معلما. ولنرى كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلم أصحابه. كان يعلمهم بأمور ووسائل تعليمية نافعة لهم، كان يتخولهم بالموعظة، كان يعيد عليهم الكلام حتى يفهموه وحتى يفقهوه. فكان النبي صلى الله عليه وسلم أعظم الناس تعليما، والدليل على ذلك الجيل الذي نشأ في تعليم رسول الله صلى الله عليه وسلم هو أفضل جيل وطأ الأرض بأقدامهم، وهم الصحابة رضي الله عنهم. فكانوا أعظم جيل وأعظم جيل من المتعلمين، يدل على أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان أعظم معلم، فكان النبي صلى الله عليه وسلم معلما. سيدنا معاوية ابن الحكم السلمي رضي الله عنه يقول: دخلت مرة المسجد وصليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة، فعطس أحد الناس فقلت: يرحمك الله، فنظر الناس إلي بأبصارهم، فقلت: ويل وسكل أمياه، فضرب الناس بأيديهم يصمتونني فصمت. فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم صلاته قال: إن هذه الصلاة لا يصلح فيها شيء من ذلك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم هذا الكلام معلما له، ولذلك قال معاوية: بأبي هو وأمي ما رأيت معلما قبله ولا بعده أحسن تعليما منه. هكذا النبي صلى الله عليه وسلم كان أعظم معلم، وكان ميسرا، وهو الذي كان يأمر الصحابة رضي الله عنهم بالتيسير على الناس، وكان ييسر في صلاته حينما يسمع بكاء الصبي رحمة بأمه. هكذا كانت صفات رسول الله صلى الله عليه وسلم. فعلينا أيها المستمع الكريم أن نقتدي برسول الله صلى الله عليه وسلم. إن كنت تحب رسول الله فعليك الاقتداء بهذه الصفات، ألا تكون معنتا وألا تكون متعنتا، وعليك أن تكون معلما وميسرا. هكذا كانت أخلاق رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهكذا كانت صفاته. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بصفات رسول الله وبسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.